ضيفتنا اليوم يا أطفال الزرافة زوزو. أحد الغابات كانت تعيش زرافة طيبة تدعى زوزو، وكانت سمعتها سيئة بين الحيوانات بسبب طول قامتها وضخامة حجمها، فعندما تراها صغار الحيوانات تسير بالقرب منها تخاف من طولها وتظن أنها قد تدعسها. أحيانا تمر زوزو في مرج جميل فتدوس الأزهار دون قصد منها، وذلك لأنها لا تنظر تحت قوائمها عندما تسير، فتثير غضب الفراشات والنحل. شعرت الحيوانات الصغيرة بالضيق من طول الزرافة وقررت مقاطعتها. فحزنت زوزو كثيرا وحاولت مرارا مصالحة الحيوانات الأخرى لكن دون جدوى. في يوم من الأيام بينما كانت الزرافة زوزو تأكل أوراق الأشجار، شاهدت عاصفة تقترب من بعيد. لم تستطع الحيوانات الأخرى رؤيتها لقصر قامتها، فصاحت الزرافة الطيبة محذرة سكان الغابة قائلة: اختبئوا، هناك عاصفة تقترب. فاستجابت الحيوانات واختبأت الجحور حتى مرت العاصفة. عرفت الحيوانات أنها كانت مخطئة في حق الزرافة فصارت تعتذر منها، وأصبحت زوزو أكثر الحيوانات شعبية في الغابة.